معمر، تريح هنا في الدار، رانا رايحين عند خالتك. كم رايحين تطولوا ولا غدوه تجوا ولا كيفاه؟ غدوه ان شاء الله ولا ما غدوه السمانه الجاية باه نجوا. المهم راني وجدت لك la liste شد دير في هذا الدار كي نروحوا. شد ورقة complète. هذه عليها كاع ماني حنا قضية انا. اعتناء بالقطه. اي هاو الاعتناء بالقطه تاعي، القطة تاعي هي الصح. شاب ندير لها القطة انايا، شاب ندير لها. قطعتي تهلا فيها، كي تبغي دير طيط خرجها برا، حل عليها الباب، ديرها برا وعاود دخلها. صح، نشري لها les couches ونتهنى من راسي خير. الا بغيت تشري لها les couches شري لها الان باه يجوا قدها. المهم احنا نروحوا، وجدي قشك تيا، هيا اتهلا. خلاص روحوا روحوا، تبقاو على خير. سلامة صح. اسقي الغرس. خمل القش. غسل الماعين. اي نوضي تاكلي، نوضي نوضي تاكلي يا غصبية، نوضي يا وما تاكلينيش انا، نوضي تاكلي. سمانة تجيب اللعب معاك كي تضربي فيا. يدي نقول لك حاجة، والله دقيقة ما تزيديها في هذا الدار. كاش ما يصرى القطة تاعي اللحم ناكلو. زعق صاي، ريحي دوك نجيب لك 50 عف باتي.